بسم الله الرحمن الرحيم. موقع الراسخون في العلم يقدم. عمر بن عبد العزيز كان يبغض الحجاج وآله، وأنت تعلم أن الحجاج كان مقربا جدا من عبد الملك بن مروان، ثم أضحى مقربا جدا عند ابنه الوليد. في فترة حكم الوليد بن عبد الملك أحب أن يغير سنن الحكم، فينتقل الأمر إلى ابنه بدلا من أخيه سليمان، فاستشار من حوله، فكان ممن أشار عليه بأن يجعل ولاية العهد في ابنه لا في أخيه الحجاج بن يوسف. لكن الحجاج مات قبل أن يموت الوليد، والوليد توفي قبل أن ينجز هذا الأمر. فلما آل الأمر إلى أخيه سليمان، أخذ سليمان يبطش بكل من كان له دور في محاولة تنحيته عن الحكم، ومن ضمنهم آل الحجاج. كان للحجاج رجل مقرب يقال له يزيد بن أبي مسلم، وكان يزيد هذا مقربا ومولا للحجاج جعله على الأموال، فأراد سليمان أن يبطش به، لكن يريد أن يجد طريقا إليه، فقال له ذات مرة: أترى صاحبك، يقصد الحجاج، قد استقر في قعر جهنم؟ قال: يا أمير المؤمنين لا تقل هذا، فإن الحجاج كان وزيرا لأبيك وأخيك، فحيثما هما فهو بينهما ومعهما. فقال سليمان: قاتله الله، ما أشد حجته، من أراد أن يصطنع الرجال فليصطنع مثل هذا. أي أن هذا كان بإمكانه أن يمالئ سليمان ويقول إن الحجاج في قعر جهنم أو كلمة نحوها، لكنه بقي وفيا للحجاج وللوليد، رغم أن الوليد والحجاج قد توفي قبله، لكنه الوفاء في اصطناع الرجال. ثم إن سليمان أخذ يتتبع أمر يزيد ويسأل عنه، أي في ماضي أيامه، فوجده أنه لم يلاحظ عليه أنه سرق دينارا ولا درهما، فأحب أن يعيده مرة أخرى. فلما أراد أن يعيده نهاه عمر بن عبد العزيز، لأنه كان يبغض الحجاج وآله. قال: يا أمير المؤمنين لا تفعل، ولا تحيي أمر الحجاج من جديد. فقال سليمان لعمر: يا عمر، إنه لم يرى عنه أنه سرق في دينار ولا درهم. فقال عمر لسليمان: يا أمير المؤمنين، إن إبليس لم يسرق دينارا ولا درهما، وما أضل الخلق مثله. والمقصود من هذا عقل عمر بن عبد العزيز، فلا بد للعاقل أن يرى الأمور من وجهها الصحيح. والله لما قال جل ذكره: ولقد آتينا إبراهيم رشده، وقال جل وعلا في سورة الأنعام: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده، كان حريا بالمؤمن أن يكون قدر الإمكان كامل العقل والرشاد في كل ما يقول ويفعل، ويعرف هذا من صبره أحيانا على أذى الناس. فإن الإنسان تحف به قرابة، يحف به جيران، يحف به خلان. لو أخذ يعاتب كل أحد على ما يقول لما بقي له أحد. ولست بمستبق أخا لا تنمه على شعث أي الرجال المهذب. لا بد من الصبر على من حولنا، ولا بد أن نقيل العثرة ونغض الطرف عن كثير ممن حولنا. وقد قيل إن 9 أعشار العقل في التغافل، 9 أعشار العقل في التغافل. يقول القائل: وما أشكو تلون أهل ودي، ولو أجدت شكايتهم شكوت، إذا جرحت مساوئهم فؤادي، صبرت على الإساءة وانطويت، ورحت إليهم طلق المحيا، كأني ما سمعت ولا رأيت، ولا والله ما أضمرت غدرا كما قد أضمروه ولا نويت، ويوم الحشر موعدنا وتبدو صحيفة ما جنوه وما جنوه.